هاد الوصفة اللي غادي نشارك معكم اليوم كتقوي المناعة، كتعالج السعال الحاد والكحه المزمنة. عندك نزلات برد حادة، كتعاني من الانتفاخ في اللوزتين، عندك ايضا التهاب في الحلق. اليوم غادي نشارك معك وصفه رائعة جدا للكحه، للسعال الحاد، لنزلات البرد الحادة، لضيق التنفس. وصفه ما غادي تلقايها في حتى شي بلاصة. هاد الوصفة هذه تغنيك على الادوية، اقسم بالله العلي العظيم البنات بالله. ملي كتستعملي الوصفات الطبيعية كداومي عليها 3 ايام فقط، الى عندك كحه، سعال حاد، كلشي كيزول مع هاد الوصفة اللي غادي نشارك معاك اليوم. جربيها وتفكريني، جربيها لوليداتك الصغار، جربيها ايضا حتى بالنسبة للناس الكبار. هاد الوصفة هادي طبيعية 100%، كتقضي على البكتيريا اللي كتكون عندكم في الجسم ديالكم. ايضا هاد الوصفة هادي مضادة للالتهاب، مضادة للالتهاب، antibiotique طبيعية البنات، تقدري تحضريه في البيت ديالك. فهاد الوصفة كيف قلت لكم عندي هنا 2 فصوص ديال الثوم، عندي هنا حامضه واحدة اولا ليمونه واحدة، وعندي هنا برتقالة واحدة اللي صغيرة، عندي طرف ديال الزنجبيل الاخضر سكينجبير عرق، عندي ايضا القرنفل، تقريبا واحد الكمية قليله من القرنفل. فهاد المكونات هادو هما اللي غادي نحتاجو في الشوربة اللي غادي نحضر معكم اليوم. اقسم بالله دوميها 3 ايام غادي تنساي السعال الحاد، ضيق التنفس، نزله البرد الحادة، كتعاني من الزكام. هاد الوصفة هادي ما غادي تلقايها حتى شي بلاصة، وكنتمنى تبارطاجيوها مع الجميع باش تعمل فائدة للكل. راه الدواء ما عنده حتى شي منفعه لكم، راه مضر بالصحة. كل ما كتستعملي وصفات طبيعية تعالجي بهم الذات ديالك كل ما كيكون احسن، لانه الادوية الصراحة ما مزياناش للجسم ديالنا، كناخذوها بكثرة واكيد كيكون عندها ضرر للجسم ديالنا. كل ما كتاخذوا هاد المكونات الطبيعية كدواء طبيعي كوني على يقين المناعة كتقوى في الجسم ديالك، كتكوني عندك المناعة قوية وايضا كتشافي بسرعة. فهذه وصفه كتفيدك في الجسم ديالك، ما عندها حتى شي ضرر على الجسم ديالك. كتاخدي دوك 2 الفصوص ديال الثوم الكبار، كتشديهم، كتنقيهم، كتحيدي لهم القشرة. ايضا غادي ناخذ هاد الزنجبيل عرق حتى هو كنقطعو وكنحيد له القشرة ديالو وكنستعملو حتى هو في الوصفة ديالي. كننصحكم انكم تستعملوا سكينجبير عرق، راه زوين بزاف بزاف، كيقوي المناعة ومضاد للالتهاب. ايضا غادي ناخذ هاد الحبات ديال البرتقال والليمون، غادي نغسلهم وغادي نبدا نحضر معكم الوصفة ديالي. وكنتمنى اخواتي تبارطاجيو الفيديو مع الجميع باش تعمل فائدة للكل، وتخليو معكم واحد like في هذا الفيديو باش يزيد يوصل لاكبر عدد من الناس. هنا كناخذ واحد الكاسرونه اللي غادي نحضر فيها الوصفة ديالي. دوك الفصوص ديال الثوم كنقطعهم على 2 وكنوضعهم بهذا الشكل هذا. كناخذ هاد الحبة نتاع البرتقال وكنقطعها بالقشره نتاعها، فهي غنية بالفيتامين سي وكتساعدكم بشكل كبير باش كتخلصوا من الزكام. هنا عندي سكينجبير عرق كنشدو حتى هو وكنقطعو قطع صغيرة. كناخذ هذاك القرنفل اللي عندي، القرنفل رائع جدا لضيق التنفس، الناس ديال l'asthme اللي عندهم ضيق في التنفس كنصحكم بالقرنفل. كتاخديه كتضيفي دوك الحبات ديال القرنفل، كتاخدي هاد البرتقاله حتى هي كتشديها كتقطعيها بالجلوف تاعها اولا بالقشره نتاعها وكتقطعيها لقطع صغيرة. كل ما قطعتوا هاد العناصر قطع صغيرة كتسهل عليكم باش دغيا كتحضر لكم الوصفة. حاولوا نتوما تصغروا على هاد تصغروا يعني القطع على كيف ما كنقطعهم انا، زيدوا صغروهم اكثر واكثر كيكون احسن. صافي غادي نقطعهم بهذا الشكل هذا. هاد الوصفة هادي والله العظيم البنات راها كتقوي المناعة بواحد الشكل اللي ما تصوروش. 3 ايام كتهناي من داك السعال اللي عندك، ضيق التنفس، الزكام، نزله البرد الحادة الحادة الحادة، كيعالجها هاد المشروب هذا اللي غادي نشارك معاك. صافي هنا من بعد ما كتوضعي هاد العناصر كاملة في هاد الكاسرونه غادي نملأها بالماء. الماء غادي نملأ القدر اللي غادي يغطي ليا هاد العناصر هادو. كل ما استعملتي كمية كثيرة كل ما كتاخدي الماء على حساب اللي يغطي لك القدر ديال هاد المكونات. كنتمنى تكونوا فهمتوني. يعني ما كتامليش الكاسرونه كاملة بالماء، كتغطي غير القدر ديال العناصر اللي عندك. صافي غادي نمر باش نوضعها فوق النار، نخليها تغلى تقريبا واحد المدة ديال 10 ديال الدقائق. ولا 7 ديال الدقائق، ما بين 7 دقائق و10 دقائق. هاد العناصر ما خاصناش يطيبوا مزيان، خاصنا نخليو الفوائد ديالهم يعني تبقى في هاد الخصائص ديالهم يبقاو لينا، يعني غادي نستعملوهم طريين وفي نفس الوقت كنغليو عليهم الماء واحد شوية باش كيطلقوا لينا، بحال مثلا القرنفل كيزيد يطلق لكم الفوائد ديالو. صافي غير وكان كيبدا يغلى تقريبا واحد المدة ديال 7 ديال الدقائق حتى ل 10 دقائق كطفيو عليه النار. كتجيبي ال mixeur وكطحني مزيان مزيان، كطحني هاد المشروب هذا. حاولي الا كان عندك خلاط كهربائي كتسناي حتى كيبرد عاد كتبداي طحني فيه مزيان هاد العناصر، ومن بعد كترجعيهم فوق النار. ملي تبغي تاخدي هاد المشروب كتسخنيه. الا كان عندك خلاط يدوي بهاد الشكل هذا فراكي كتبقاي طحني مزيان وهو مازال سخون، وكتاخدي هاد المشروب هذا مباشرة. كنطحنوا دوك الحبات ديال القرنفل حتى هما كنطحنوهم، هاد العناصر كاملة يعني كيكونوا مازال ما طابوش معاكم. كيف ما كتلاحظوا داك الليمون راه مازال عندي، مازال ما طابش مزيان، البرتقال، الثوم حتى هو يعني ما طايبش مزيان، راه مازال خضر. انا قلت لكم غير وكان كيبدا يغلى معاكم داك الماء واحد المدة ديال 7 دقائق صافي كطفيو النار. صافي كنطحن الكل جيدا كيف ما كتلاحظوا معايا حتى كيولي ليا على شكل شوربة اللي كيكون القوام ديالها خاتر ماشي خفيف بزاف. بغيتو تطحنوا وتزيدوا الماء وتطحنوه مزيان تاخذوه على شكل مشروب بحال العصير ممكن اكيد. بغيتو تاخذوه على شكل شوربة اللي يكون خاتر معكم فاكيد ممكن. انا هنا درتو على شكل شوربة. بغيتو تكثروا تزيدوا الماء وتطحنوه على شكل مشروب ممكن اكيد. انا خديته على شكل شوربة. الا بغيتو تاخذوه على شكل مشروب حاولوا تصفيوه باش هكذا تاخذوه بسهولة، ما كاين حتى شي مشكل الا صفيتو هاد العناصر هادو. صافي هنا غادي نطحن الكل جيدا كيف ما كتلاحظوا معايا، وغادي ناخذ هنا واحد الزلافه كيف ما كتلاحظوا معايا، نص زليفه، غير نص زليفه، ما تاخديش زلافه كاملة، نص زليفه كل نهار. فطري ليا اختي بهاد الزلافه هادي على الريق، على الريق خديها زلافه من هاد المشروب هذا على الريق. قدرتي تاخديها 2 مرات في النهار كوني على يقين ما كاملاش 3 ايام تولي مزيان. كل نهار راه 3 ايام كتبان فيك النتيجة، ما كتبقى فيك لا سعال حاد لا زكام لا نزله البرد الحادة. خدي هذه كل نهار على الصباح مع الريق، شربيها وما تفطريش من وراها مباشرة، تسناي واحد شوية عاد فطري. راها كتعالج ضيق التنفس، السعال كيزول منك، مضادة للالتهاب. البنات هذه غير جربوها وغتشكروني عليها، ديروها لوليداتكم. الا بغيتوا وليداتكم ديروها لهم مع العسل راه غادي يبغيوها، يكون عسل الحر ولا حتى ديروا السكر ماشي مشكل، ديروها لهم وعطيوها لهم يشربوها، راها دقه بطلة وغادي تشكروني على هذه الوصفة هذه. كنتمنى تبارطاجيوها مع الجميع وتجربوها والله يشافيكم كاملين. وما بقى لي الا نقول لكم السلام عليكم حتى الفيديو المقبل ان شاء الله مع وصفه جديدة.